هاي طيارة خوتنا راح تطيح، راح تطيح في البحر. ها الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. هاي طيارة خوتنا راح تطيح، راح تطيح في البحر. ها الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. كنت قاعد فوقها شفت حاجة مغربة. أنا نعرف الهليكوبتر، معليش نعرف الهليكوبتر شي حاجة مغربة. وكان لك حاجة مغربة قلت صاحبي كان معايا قلت له شوف يا بابا يا بابا يا بابا. بدات الهليكوبتر تدور الصوت تاعها يتبدل. بدا مسكين يدور السما يدور معاها انا كنشوف بها ماشي دقيقة ماشي زوج كنت قاعد فوقها نشوف بها مليح. هي معايا بالونزيت به لا زوج حدايد ربي يعلم بعيد. اي والله هي برا السويس برا ليمول واحد بزاف ديك دقيقة واحد 200 متر من ليمول وين طاحت الطيارة. هي مسكين يسلك روحو هي باش يسلك الهليكوبتر هي معاها ما قدرش. دوك انا واش غادي نقول لك كي شفت من بعيد انا كنت ماشي عندي كاميرا من بعيد نشوف شفت جوج حدايد خرجوا بعدو طاروا هكذا وانسان قايس روحو لا ديانا كما هكذا طار ديانا كوش من هنا. انا كنت نشوف دوك انا شفت الهليكوبتر كطيح عرفت بني مساكين حاجه ماشي سهله ماشي بحر واش ماشي حاجه سهله البحر كتحرق من فوقها شوط